أمراض كثيرة ومتنوعة بدأت تنهش الجسم البشري تحتاج إلى صد ووضع حلول للمصابين بها. جامعة واسط احتضنت مؤتمر لكيفية التعامل مع هذه الأمراض التي يتقدمها مرض التوحد الأورتيزون الذي يصيب شريحة الأطفال، في محاولة لإعداد مراكز طبية تعالج هذا المرض. شكرا لقناتكم قناة الجنوبية لتغطية نشاطات جامعة واسط. حقيقة تقام اليوم في جامعة واسط وعلى القاعة الكبرى للجامعة وفي كلية التربية العلوم الإنسانية، وبدعم من بعض المتخصصين من الجامعة والأطباء والمحافظة، ندوة لمعالجة المصابين بأمراض التوحد وكذلك للوقوف على كيفية التعامل مع هذه الشريحة من الأطفال أو الذين مضى سنين على إصابتهم، وأيضا دعوة من أساتذة جامعة واسط والمجتمع الواسطي والمجتمع بشكل عام لإعداد بعض المراكز لمعالجة هذه الحالات. مرض بدأ يتصاعد هشيمة ومساحته في زيادة مطردة، ما دعا أساتذة الجامعة المختصين منهم بالعلوم النفسية بالتصدي من خلال تأليف الأبحاث العلمية عن هذه الآفة المرضية للوصول إلى حلول. تأليف الأبحاث لوضع الحلول والمعالجات لكي تكون هذه الشريحة متسالمة ومتعايشة مع أبناء المجتمع. أن هذه حالات الأوتيزم في زيادة مطردة دون أي تشخيص، دون أي علاج، دون أي احتضان حقيقي. كلية التربية للعلوم الإنسانية وأطباء واسطيون فضلا عن ديوان المحافظة حضروا لتقديم الجهد أمام المتعاملين مع هذا المرض. من محافظة واسط، أحمد العقيلي، الجنوبية.